النهاردة يا جماعة اهي نفعت واشتغلت اهي يا جماعة. ركبنا دول اهمت، ده وده كل سلوك هنا. دي صح مداخل، ده بتاع النور، وده بتاع الزرار، ده بتاع ال LED اللي النور بتاع الزرار 3V، وده الزرار نفسه، ده الزرار. اما اللي تحت ده الزرار اللي بيفصل كل حاجة، وده بتاع USB، وده بتاع الصوت، ده بتاع كل ده بتاع الصوت تقريبا. ده بتاع الصوت والمايك في نفس الوقت، المايك والصوت. اما ده بتاع USB كله. فيلا، هو USB دول ودول بتاع المايك. فهنعمل ايه دلوقتي؟ استنى، هنرجع نظبط الدنيا واجي. بصوا الاسلاك عامله ازاي، الدنيا بايظه ازاي. هنخلي الاسلاك الطياره دي كلها جوه كده، ندخلها جوه. خلي ده ايوه متني كده اهو، متني. ندخل ده كده، وندخل دول كلهم هيبقوا كده مشدودين كده، ايوه كده. بس بلاش يكونوا فوق بعض عشان الغطا ما يجي يقفل حلو. يعني مثلا يكون دول كده اهو تحت، ودول يعني مش راضيين، بس يعني يتشدوا. ده فوق شوية، كده كده ماشي حلو شوية. كده هيتظبطوا لوحدهم. نعمل يلا نقفل بقى الغطا الخلفي. بس قبل ما نقفل الغطا الخلفي لازم نربط المسامير بتاعت ده عشان ما نربطهاش. يلا نربطها يا جماعة اهو، ربطتها كلها عشان بس معرفتش اربطها وانتوا معرفتش اربطها ومعرفتش امسك التليفون وانا بربطها عشان صعب اوي. خلاص ربطت كل حاجة ودخلت وظبطت وعملت كل حاجة اهي. السلوك دي برضه هي بس مش هتقدر تقفل اهي. يلا نجرب نقفل اهي. بس عادي هنربطها بالمسمار. بس اقول لكم يا جماعه، اهم حاجه لو انتوا الكمبيوتر بتاعكم كل مسامير مختلفه عن التانية، لازم تجيب مثلا ايه، تجيب علبه وتحط كل مسمار فيها. انا اهوت معايا العلبه دي الثانيه، مش معايا علبه، انا بحطهم في مكان تاني لوحدي. فانتوا بقى انا تتصرفوا وتجيبوا بقى حاجات تانية. انا اهو بصوا عملت المسمار، نربط بقى بالمسمار اهو. نربط المسمار التاني نفس الكلام، لفة كده بس صغيرة. استنوا لما تلاقيه ماسك كده في حاجة اهي، بس كده. وبعدين نجيب مسمار مفك قصدي، وتقعد تلف لغاية ما يخش. لف يكون كده مش كده فك، اعمل كده ربط اهو. انا بقول الكلام ده للناس اللي هو لسه مش بيعرفوش يعملوا الحاجات زي كده.